أول رعاية قطط الشوارع الضعيفة. بنقوم برعايتها على أتم وجه، اللي بنعطيهم العلاج الكامل، التربية الكاملة، سواء كانوا رضيعات، سواء كانوا شوي عنيفات، لأنه دائما نحن نعرف إنه قطط الشارع اللي ما أخذت التربية المناسبة اللي تكون موالفة للبشر، فهون بتصير موالفة للبشر، فبنقدم لهم الرعاية والعلاج الكامل. بعد هيك بنعمل لهم تعقيم أو سيروس، وبنعطيهم التطعيمات الكاملة، وبعد هيك بنعرضهم للتبني. وعمليا في ناس من هون بيجوا ياخذوا يعني بساس؟ الدغري بمجتمعنا احنا المجتمع العربي مش ما في عندهم هذيك النظرة الكاملة تجاه القط، مثلا اللي عنده زي عاهة مستديمة، اللي مثلا قط اللي تبقى ايده مبتورة مثلا، ما في نظرة لتبنيه، فيش نظرة ايجابية من مجتمعنا تجاه هيك قط، المجتمع اليهودي بخصوص تبني هيك حالات. فدائما الاشي هنا شوي صعب من ناحية التعامل مع مجتمعنا، من ناحية فهم المأوى نفسه. فندق احنا فتنا هناك شفنا اوتيل عاملهن. ما هو هاي بنظرتك انت، لكن انا بنظرتي الصراحة الاشي مش مرضيني. حاليا انا بدي اشتغل على عمل شبوتس داخلي هون في المأوى، اللي يكون الاشي مهيأ اكثر ومكيف اكثر صيف شتاء، ويكون اوسع من هيك بكثير. يعني اقفاص القطط المرضى اللي صورناهم بالبداية يكونوا اكثر من هيك بكثير، يعني هذول يعني كانوا اكثر من هيك سابقا، لكن لما هديت مأوى وانشأت مأوى جديد القديم زتيته وتبقوا بس هذلك. لكن هسه حاليا بدي اشتغل على انه نعمل اقل شيء يكون في 40 قفص لقطط المرضى، وان شاء الله خير. دائما الواحد يتفائل. وهذا كله انت بتمويلك الشخصي، بتربحش شيء؟ شخصي وتبرعات من الناس، لكن اللي بيتم التبرع فيه ما بيسد الحاجات. يعني دائما ما تلاقي في ديون عند البيطري بمحلات الحيوانات، دائما في ديون دائما، مثلا على شغلة الشبوك بس هون. فالمفروض من المجتمع لما في عندك مشروع نادر زي هذا، المفروض من المجتمع يرفع هذا المشروع، سواء كان بدعم مادي وسواء كان بدعم معنوي. لكن للأسف ما في، يعني هن قلة قليلة جدا اللي بقوم بدعم المأوى، دعم مادي ومعنوي. البعض ممكن يسأل شو بدك من هاي الشغلة، يعني ليش تعمل هاي الشغلة؟ اللهم صل على سيدنا محمد. أول شغلة بلا مؤاخذة على الجملة، هي خلينا نسميها الصدقة في سبيل الله عن روح حياة أخوي وعن روح حياة الشيخ أبو الأيمن اللي كان يلقب أبو هريرة اللي كان يطعم القطط في الأقصى، وفي سبيل وميزان حسنات كل إنسان. وأنت كنت مسمي حالك على الفيسبوك أبو هريرة؟ صحيح. صحيح بالقديم. تستحيش؟ طبعا بالعكس، كل فخر إني ألقب بأبو هريرة يعني. يا ريت اصل لربع المستوى اللي كان هو فيه ان شاء الله. تفهم عليهن شو بدء؟ اكيد يعني مجرد ان انا ادخل عندهم، هن اساسا بيعرفوا مين اللي دخل عندهم. مجرد شخص ثاني غريب يدخل عندهم بيعطوش نفس النظره اللي بيعطوها لإلي. تفهم عليهم بالعينين ولا من التموامه مثلا؟ لا مش هيك بالضبط، من خلال الموالفة، يعني من خلال المراقبة. مثلا لما تراقب خط يكون مريض، شوف مثلا زي هذا القرد مثلا لما يتراقب خط يكون مريض في الصندوق، هو يوم بعد يوم ببلش ياخذ عليك ويوالف عليك، يتعود عليك. انت لما تكون معاه 3 أو 4 مرات أو 3 أو 4 لقاءات في اليوم، انت هون بتبلش تتعلم طباعه وتفهم شو بده بالضبط. مثلا شفته بزاوية مثلا منطوي شوي بزاويه، بتفهم هذا ليش انطوى بهاي الزاويه الى اخره. مثلا هاي القطط كلها اللي انت شايفها بهاي الشقه، يعني قطط ما انا ما جبتها معافيه. كل قط هون كان مريض وكان له حالته الخاصه، بس لما بيتعافوا بنقلهم من هذيك الشقه لهي الشقه. نعم. وعمليا يعني ما في، يعني انت بتفهم بلغه الاشاره عليه، خلينا نسميها تقريبا. وصار الاشي حسي اكثر، يعني قلبيا، يعني بالقلب بشعر. بتحس انه البز زعلان مبسوط بده ياكل، جوعان، طب شبعان؟ اكيد. يعني مرات في اللي مثلا ممكن استقبل حالات اللي هي تبقى معافيه من عائلات اللي بيضطروا مثلا بصير عندهم حاله خاصه في البيت اللي بيضطروا فيها
بيكون. فلما انا استقبل هذا القط اللي معك واحطه هون مع هاي القطط بتلاقيه هي بس حالتين اللي ممكن يأذي فيها الانسان، او حاله انه يدس نفسه عليه فطريات وتيجي تلمسه ممكن ينقل لك بقعه فطريات على جلدك. الحاله الثانيه انه ممكن انسان نفسه من ما خلق عنده حساسيه من القطط. والقط اللي عنده سرطان انت عالجته ولا عند معالجين؟ لا اكيد عند معالجين، ولا في المنطقه اللي هو باخذ ابر لهي. لكن لما بيكون في قط جديد على المنطقه هون اكيد يصيبه هيك حاله، لكن خلال يوم واحد فقط بيصير هو برضه موالد. وين لبساس القطط بيشبهونا؟ ايش يعني كيف؟ بيشبهونا بشيء؟ اول شغله احنا بدناش نحكي على السلبيات في مجتمعنا ولا على سلبيات الانسان نفسه، لا نحكي على ايجابيات الانسان نفسه. من ناحيه وفاء جدا جدا واخي القط، من ناحيه انه بيسمع الكلمه جدا جدا. في كثير ناس ممكن تقول لك لا مش صحيح انه بيسمعش الكلمه، هذا الشيء بيرجع لكيف انت بتربي القط نفسه. زي ما انت شاهدت في البدايه لما تطقع له هيك بيجي يركض لعندك. فهون انت اعطيته التربوت الملائمه اللي انت ممكن كيف انت شايفها مناسبه لك، انه بدك هذا القط يكون عايش فيها معك. فبيشبهونا مثلا زي ما حكيت لك بانه برد عليك مليح، بالوفاء، بالنغاشي، بالزناخه، باللعب. يعني لو اجيتني بهذا اللقاء كمان ساعتين ثلاث هو القط بتصير حيويته في الليل. يعني هو شوي خامل والى اخره. لو انك اجيتني كمان ساعتين ثلاث بتلاقي قرود ممكن يتعمشق على راسك.